بصح اقول لك سمينة تقدر تضعف. بصح القصير يضرب واش يدير؟ يضرب واش يدير. بصح نقول لك انا حاجة، القصير ما عنده ما يدير، الله غالب خليقة ربي. بصح السمينه تقدر دير ريجيم يا المكراشه. حبي لك ما كان نشرحو لك بينا بيكونوا بدينا وين. السلام عليكم. السلام. عندك معايا مشكل علاش كي زبطه وجهك؟ ما non. نهبط. non قلت لك انا والو، انا كنت دايرة موسيقى، حبست الموسيقى، مازال ما قلتش لك السلام ولا كنت نقول. توحشتك شوية. الله يحفظك. كيف الله يحفظني؟ ها؟ وينك؟ كيف الله يحفظني؟ ما تقوليش انا ثاني عفسو. non jamais. jamais. معليش انا فهمت بلي في قلبك حبيت شغلي هالي برك على بالي. مالك فهمتي انتيا الحمد لله. تمشي لي. كيف دوده ça va شوية؟ دوده. دودو ça va شوية؟ الحمد لله وانت؟ الله الحمد لله. جبتيني هنا كي سقسيتي وانت بس كي قلتي لي الحمد لله نطيح لك ونهبط فهمتي. اغنيتك جديدة زوينة سمعتها. قولي والله عجباتك؟ même عندي القليطه. ما عندي القليطه، اي والله كاين القليطه يا كاينه ولا ما كاش؟ كاينه. سلام عليكم. ماشي القليطه، لا العليطه. دودو العليطه برك. علاش سميتي روحك دودو؟ نحب نعرف برك. دودو كيقولوها ليا في عائلة زعما في صحابي اللي قراب وداك الشيء. اسم الدلع تاعك دودو. راح لي هذاك le compte ما بغيتش نعاود نفس سمي بدلت. لا غير كي شغل لك هذيك زعما شغل لا très intéressant يا خو على بالي. انت ما توحشتينيش دودو؟ خلدا يا علاه ما حسيتيش زعما بال ما حسيتيش زعما بال vide تاعي ولا زعما الوحش؟ نهائيا. لا نعرف خوتا. نشفى اخر مرة درتي لي problème على بالك. درتي لي problème. بديتي ما تدير problème. انا وشنو ال problème اللي درت؟ انا طلعت لقيت البنت اللي كانت معاك هبطت، قلت لي انا درت problème وانا ما درت. خلاص الحكاية دوكا هذيك على بالي، خلاص الحكاية هذيك شغل خلاص دوكا هذيك بطلت طلقت صاي طلقت دوكا c'est bon. علاش انت كنت مزوج؟ ها كنت مزوج باللور. كنت مزوج على ما بالكش. روح تزوج، روح. كيف اروح اتزوج؟ ما تزوج واحدة اخرى، انت كل يوم تزوج. هذا واش راني ندير. اول راجل ما عطاش الشرع 4، عطاه اكثر من 4، كل نهار 4. هذا واش راني ندير انا. واش درنا؟ فاش؟ كيف فهمتي؟ ما فهمتش واش درنا. ضحكت يا اخو، ضحكت يا اخو، ضحكت لي ريقلي يا اخو، ضحكت لي. واش درنا؟ واش درنا؟ طاجين باللحم والبرقوق. خلاص بصح معليش واش درنا؟ درنا طاجين. طاجين، ايوا مليح طاجين على كل حال. بصح و à part طاجين زعما. وين راها مدامتك؟ عباك عباك تبكي. عباك جبتي لي جرح قديم على بالك. لا جبتي لي راه جرح قديم. نتايا اخر واحد تاثر ولا تبدا تهضر بحال علاه؟ واش ما عنديش حق انا نتاثر ولا ما فهمش؟ علاه؟ اسم الزامل ولا ما فهمش؟ واحد كيتاثر تاثر على وحده ماشي على 10. دابا كان حنا كنتاثر كيف نعرفوا على ما تاثرتي؟ نزيد لك حاجة مالا، نزيد لك حاجة. تاثرت، اصبري، تاثرت عليك مليحة هكذا. تاثر انا، شوفي انا تاثر ما نقدرش دوك فهمك، ما نقدرش زعما نريح معاه زعما، فهمتي؟ لازم واحد ينوع شوية. لا صح. واش رايك؟ يعني في يعني في الفكرة هذه مليحة؟ مليحة. دودو ماشي حيد لا دودو. قول دعاء. دعاء باش زعما شغل قريب ليها. عم يقولوا لي سمان شوية، صح سمنتي؟ شوية. علاه؟ واش كتقول لي برقوق بزاف؟ ولا sérieux؟ ايه. علاش سمنتي بزاف؟ سمنت يعني ما عنديش ring light، تعرف كي تدير الفلاش يبان وجهي، فهمتي؟ تما ring light يشينك يا خو. Ring light يشين. الفلاش او ring light يشين تما مليحة يا خو. زعما واحد سمين، تما واحد سمين يا خو يدير ring light، يدير ring light يبان دقيق. ما فهمتش. الفلاش راني حاطه تما ال ring light يا خو، زعما واحد سمين زعما يدير ring light. اسمعي كملي. ال ring light ال flash القصاور. اسمعني، ما كانش لازم تقوليها، ما كانش لازم تقوليها. قلتها. ما كانش لازم تقوليها على بالك. عباك بلي ما كانش لازم تقوليها. قلتها. دوك هذيك عباك واش درتي؟ تما دوكا واش راح يخرج من فمي؟ ما تلومينيش. رؤوف ما تلومينيش، لا ما تلومينيش. شفت باللي انا انسان انتيك، شفت باللي يستفزونك ليخرجوا اسوأ ما فيك، ومن بعد يقول لك انت انسان عيان. رؤوف اسمعني، انا وانت ما بيناتناش ساعة تخسر الهضرة على نخسر. لا ما خسرش الهضرة، ما خسرش الهضرة، ما خسرش الهضرة. انا انت تخسر الهضرة في la façon تاعك انت بلار هاد الهضرة هادي. ما خسرش الهضرة، حنقول لك باك بلي انت سمينه، هذا ما كان. معليش قصيرة مع سمينه، قصير مع سمينه normal شغل. صح نقول لك سمينه تقدر تضعف، بصح القصير يضرا واش يدير؟ يضرا واش يدير. بصح نقول لك انا حاجة، القصير ما عنده ما يدير، الله غالب خليقة ربي. بصح السمينه تقدر دير ريجيم يا المكراشه. W's in the fucking chat. Okay قنعتيني. خلاص هاي نديرو هدنة. هاي نديرو هدنة ان شاء الله. كيفاش ان شاء الله؟ نديرو هدنة. كيفاش نديرو هدنة؟ حط يدي انا في يد واحد متزوج. لا مانيش ديك بكري. هدنة. ها واو واو واو. وشنو؟ ها واو واو واو. ايوا وشنو او؟ ايوا ايوا ايوا. لا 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 يرحبونا في بدونا. No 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 no. بس كيفاش عرفتي واش ندير؟ ما فهمتش. نتفرج في les lives انا هذوك هكذاك القصف وداك الشيء نفهم لي شوية. تفهم زعما في زعما في اسمع، زعما في les بغيت ال vidéo clip ديالك. واش كلاشيتي فيه شي حد ولا غير درتي vidéo clip زعما غير؟ كلاشينا، كلاشيتك déjà انتيا كلاشيتك. لا والله. يا bien sûr، يا عجبك كي قلت ما عندي العليطه، العليطه هي الكرش، كنت عليك. عرفتها. كنت عليك. انا ما عنديش الكرش يا. ما عندكش الكرش؟ كيفاش؟ انا jamais شفت وحده سمينه ما عندهاش الكرش يا. انا ما سميناش، انا فيا 65 كيلو، فيا 65 متر فاصلة 65، يعني انا ما سميناش. 65 سمينه تما جاي شغل، شوفي فيك متر 65 وفيك 65 كيلو، جاي شغل مربع 65 على 65. لا يا المستطيل اسمعني. لا d'accord. انا هذه. علاش درتي هاد التصويره هكذا؟ ما فهمتش هكذا، ولكن داير فيها يعني فيها شوية مونتاج، ماشي تبان دري صغيرها هنايا. نبان دري صغير ماشي مونتاج هذا. اسمح لي يلا رؤوف، انا نعرفك ما نحبش نجرحك هكا. هذا ماشي ويلي ويلي ويلي. زعما تعرف مونتاج كذا، فاهم؟ زعما حبيت تبين لي بلي زعما تعرف. والله العزيزة دوده يا اخو، والله غير العزيزة على بالك. عطيك دوده في حلقك ان شاء الله. قلت لكم خاوتي والله غير دوده انت كاع توحشناها، كاع عم يقولوا لي يا دوده توحشناها دوده. يعطيك دوده. بصح علاش تقولي لي هكذا؟ ما فهمتش كيفاش دوده. قول لي دعاء. ماشي حسبت لي انا هذاك اسم الدلع تاعك دوده. دودو دودو. قلت لكم خاوتي والله غير دوده انت يا اخو. سمحي لي، كيفك جديد؟ راسك انت كتعيف. شنو نقول لك دودو دودو تعاود تقول دوده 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 دودو دودو دوده، مالك؟ شي ننسى هذيك. انا عندي وسمها سما ذاكره صغيرة. بصح تقولي لي هكذا سما حابة ناكل ولا كيف؟ حابة نبدا ناكل. سمحي لي. قلت لك سمح لي شوية وتموت، ما قديتش. ما قدرتش نقولها. الله العزيزة دوده يا اخو، كاع على بالي بلي توحشتوها، على بالي ما مانا، على بالك والله ما مانا يا صحيح. كيفك؟ ديري كملي واش تحضيري، كملي واش تحضيري خلاص. عباك الدنيا واسمو، كملي واش تحضيري. كيفاش قلتي لي الاخر مش عارف. كنت نهضر معاك على الفيديو clip، musique vidéo clip. عجباتك؟ انا نهار حطيتيها جاو عندي live قالوا لي سمعوها في الاول les forceurs يا ها شهر جاو عندي قالوا لي ديري vidéo clip. درتو مع بديتي جات هذيك الكلمة تاع هذيك اللقطة هذيك، قلت لا غير خسر الهضرة. درت mute سمعته بوحدي، كيبان لي ما فيش تختار الهضرة، انا درتو سمعته بوحدي. ناس ملاح يا اخو والله، ناس ملاح. انا شتوني والله ناس ملاح يا اخو والله. بانيوه هذا، بانيوه يا اخو، بانيوه يا اخو، ليش قال عليها يا اخو؟ بانيوه يا اخو، بانيوه بانيوه يا اخو. عباك واش قال لك؟ جينا قلتها، قال لك عندك corps تاع درسه. ماشي هكذا. بانيوه يا اخو، بانيوه والله لعبك عباد كاريتا يا اخو. بس ما كيش المالف لو شنو؟ انت وحش ring light كذا قاعدة في كرسي. ماشي في دارنا. لا dommage، يا سبحان الله، شتي بلي انا remarqué هاد الصوالح parce que انا نعزك، على بها يعني نركز كيش يقولوا في ال détail. بلا ركز في طولك، راه ولا مازال لازم له اعاده نظر. اه OK، تسمى انا دوكا تيك درت هدنه، انتي ما كيش حايبه، تسمى ما كيش حايبه. d'accord، تسمى زعما شغل درسه تهدر دوكاتيك ياك، تسمى درسه تهدر. يا خويا règle، يا خصك بابا، يا règle، يا règle، يا règle. لا زعما لا باكش عندها يا خو هكذاك، ما تقوليليش هكذاك. باكش عندك زعما هذه يا خو، باكش عندها زعما هذيك تاع زعما هذيك تاع القصف يا خو، فاهم؟ لا ركز في طولك، فاهم؟ زعما يستناو يديروا هذيك تاع بوم، قصف جبهات. الله توحشتك. اسمع. ماشي انا اللي قلت، وحده قالت لي في ال comment. اصبري، شوف دقيقه، انا اقرا لك واش راح نقول. شوف شوف شوف، اشوف. لا والله على بالك، والله يقول لي واحد بخنونه، على بالك ما عندهاش خنونه، يعني ما تقولها بخنونه يا اخو، يعني ما تقولها بخنونه، ما عندهاش خنونه يا اخو. صاي كنت مريضه هذيك خطرات، يا كنت مريضه. رؤوف، سمعني نقول لك واحد جوج كلمات. لا سقسيك دقيقه، كنت دقيقه دوك باش نهضروا دوك هذيك شغل في ال normal يا اخو، فاهم؟ هذه خطرات كنت مريضه، normal يا كاع نمرضو وكاع طيحنا خنونه يا اخو، فاهم؟ ايوا بصح ماشي كاع قصار، ماشي كاع نكونوا مع مدامة كل نهار، ماشي كاع قصار، ماشي كاع عندنا moustache تاع طريق النمل، ماشي كاع هكذا في هذا الوجه ما نشبه والو، الحمد لله. انا ما نشبه والو، اسمع كي تقولي الله يهديك. تشبه لواحد وحده نعرفها، تعرف شنو يجي، بصح ماشي انسان هادي، ماشي شخص، يعني ماشي بنادم. اه ماشي بنادم، ما تحكي على روحك ولا شنو؟ non، هادي سميتها سمية، ما تقص، هادي ما قصفتيش يا وحدة ليا درسة في comment. وحدة قالت لك في comment. واحد لي ايمون درسة. تسمع، اسمعي، حقا نعرف واحد dentiste، والله sérieux، انا نحكي sérieux، انا نحكي sérieux، نحكي sérieux، احنا ال dentiste كاع راه والله يا اخو والله. دقيقة دقيقه، والله قلت لي في المترو 60، والله نحكي، والله يا نحكي sérieux والله. مترو 65 وفيها 65 كيلو. اه normal، لا normal يا هاي رقيقه يا اخو. رؤوف، نخليك على خير. عندي دوكا عندي جولة نار بار دار دوك عندي، فهمتي؟ OK. روحي دعميني خي. ابشر. ما تدعميش. يا لا، الاسم تاعك باش ندعمك. bye bye. شرت لي يا اخو مع الاخر، شتوها؟ شرت لي مع الاخر يا اخو، شرت لي مع الاخر، شتوها؟ قلت لي بعثني سناب تاعك باش ندعمك، فاهم؟ ودي شره دوك، انا نعرف دوك تمخرج، انا نعرف يا اخو، ياك انا نعرف. شرت لي مع الاخر يا اخو، هذه شغل بعث لي سناب تاعك. شفت يا اخو، شفت يا اخو، شفت تبعت لي الدرسه ولا شحبسه يا اخو؟ شرت لي يا اخو، شرت لي، نعرف يا اخو، نعرف يا اخو، نعرف. فرق شو دقيقة يا اخو، دقيقة. وراي حكيمي، وراي انجي يا اخو، وراي انجي، انجي، انجي العزيزة يا اخو، فار وراي عابر يا اخو، وراي عابر. تبعت لك لابسي، والله literally لابسي يا اخو، على بالي والله literally لابسي يا اخو، زملتها. ايا روح دوك، ايا روح دوك، ايا روح دوك، اش ما نقول لك، ايا روح دوك، ايا روح دوك، نطلق لك كلام ماشي مليح. روح روح حشم، روح. هذا وين فتحت live تيك توك يا اخو، هذا وين عندي شحال وين فتح دقيقه، 24 دقيقة برك يا اخو. دوك نزيد شوية نبوجي يا اخو، فاهم؟ زيد شوية نبوجي، وليت نضحك البنات، والله وليت نضحك البنات يا اخو، على بالك مخود هاد العفسة يا اخو، لا وليت نضحك البنات خاوتي. اقول لي عفسه انا ديما ما بالكش يا اخو، اقول لي عفسه انا كي تضحك البنات. لا لا لا، هاي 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 هاي، وراي عابر يا اخو، توحشتها يا اخو، وراي يا اخو، وراي توحشتها يا اخو بلور. دوك نرمي الصنارة وكذا، فاهم؟ انجي شو يا اخو، عندنا انجي، شو انجي عابر يا اخو، توحشتها يا اخو عابر. هيا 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 يا رواحي، هيا يا رواحي. اسمع البارح ما ربكش Trap King. لا لا، قلت قصر معاه انا وياه، تفاهمنا في هذا ال sujet تاع les lives، زعما تاع زعما تغلط وتطلع زعما مع وحده زعما بالغلطه بالخطا. قال لي normal يا اخو، قال لي normal، فاهم؟ قال لي normal. قلت له يا اخو كذا، قال لي عادي يا اخو، قال لي مادام تحافظ على الرجولة تاعك باللور، فاهم؟ قلت له ني حافظ على الرجولة يا اخو. قال لي ماكش غلط 100%، قال لك غلط واحد 40% وكذا، فاهم؟ كي 40% عادي يا اخو، عادي frère، عادي. ها يا ريك اني نهضر مع نساء 40% ماشي بزاف. السلام عليكم. صح او انجي. هاي هاي راكي تعيطي. هاي كيفك الكبيده ديالي؟ عادي عادي، دخلت direct يا اخو، خصك بابا. كيفاش انجي؟ ça va شوية؟ والله تمام، كيف حالك انت؟ والله حالي طيب على بالي. الله يسعدك. الله يسعدك. وش السلسلة هذيك؟ وش السلسلة هذيك؟ تاع سوبرمان؟ سوبرمان يا اخو. انت I mean she's alright. هذه ديامو. ديامو يا اخو، صح تبان ديامو باللور، تبان ديامو يا ديامو هذه صح؟ والله. اوه وين جبتيها؟ cadeau؟ هدية. هدية يا اخو. هدية. لا عقبال ما تجيب انت زي هاي بس diamond. شكون كيف اجيب لك انا؟ انا اجيب لك؟ انت صحبة يعني، صداقة. كيف صداقة؟ كيف انا مرتي مش حنشريها تاع diamond، نشري لك ليك؟ اكيد تحشي بيا ولا شنو؟ ها؟ عادي، شوف فيها، انت بتشتري لي وانا بشتري لك. وش شري لي انت يا؟ رؤوف فقير، كلنا فقراء. وش شري لي انت يا؟ ماشي فقير انا، ماشي فقير انا، مقود عليا، ماشي فقير. وش نشري لك؟ مثلا بتشتري لي سنسان، بشتري لك سنسان. شحال ما تشريش انت روحك وانا نشري روحي، دوك بنادم هذه ما تخممش يا اخو على بالك. كل واحد يتنا في حياته وتنا. Le geste qui compte، le geste qui compte. زعما كش يقولوا زعما souvenir. انجي بدك اسد. زعما souvenir يا اخو. بالضبط. عندك بصح عاودي، والله توحشتك على بالك. والله وانا كمان توحشتها يا اخو، والله توحشتها. البارح حباك واش قالوا لي؟ البارح سبحان الله، سبحان الله، البارح كاع يسقسيوني، البارح كاع يسقسيوني عليك. يا عمري انا. توحشتوها يا بالله، توحشتوها. وش مغنية كي دايرة؟ وش مغنية كي دايرة؟ تاع الرقص الشرقي. شو هاي؟ اغنية. دقيقة، بحط لك دقيقة. والله حرام. صح يا صح، في ليدو يا. وين تكون؟ تكون في ليدو. لا ديلدو. اينا طويل عليك. عم يحكوا على تاتو واحد اخر. راني فهمت يا اخو، راني فهمت. عباك والله ما يحشموا على بالك، والله ما يحشموا يا لا اله الا الله. ما يحشموش عبالك. الله كارثة يا اخو. دير جولة خوت، قالوا دير جولة. كارثة يا الخو، كارثة غير طبيعية يا الخو. والله العظيم يا عيط وعيط لي. شكون عيط لي كيف؟ محفوظ. قول والله محفوظ طالبك. خلاص يا اخو، خلاص دقيقة. مزكي live. لسه فاتحة. خلص روح، وبس تخلص ارجع ابعث لي. تمام خلاص okay دوك نبعث لك دوك شوية. انتبه على حالك. صح. سرباسي. محفوظ يا اخو، محفوظ وطالبني. محفوظ يا محفوظ، محفوظ يا الله غير يا اخو، غير كريم. ما فهمتش يا اخو، ما فهمتش دوكاتي. يا نساء انتم مقودين ولا وشنو؟ زعما يا خو زعما كي طفيش، زعما يا خو زعما كي شفت انا وش اسمها، زعما كي شفت انا فوفو، فاهم؟ التليفون هذا كارثة يا خو، على بالك كي شافت انا فوفو يا خو، فاهم؟ زعما قالت لي كي باح الخاص كذا من مليح. واش راك هادر في privé؟ خاوتي منكم sérieux، دوك نهضر مع باش تخرا دوك تحتك يا خو، منك sérieux امنتها يا خو. خاوتي منكم sérieux امنتوها؟ والله sérieux، دوك اذا امنتوها قولوا لي ايه ولا لا. لا، est-ce que امنتوها؟ ايه yes. لا غير كارثة انتوما، على بالك يا والله غير شغل داقت لي كي ظنيتو بيا هكذا يا خو، على بالك والله غير داقت لي كي ظنيتو بيا كي اروح. لا لا يا خو، لا لا، ما باينة بلي ما كاش منها يا خو، والله كارثة frère، على بالك. انت زعيم ما ديرهاش خويا، les hommes هام ليك الزعامه، ماشي كي الزعيم نسيت نعد. علاش هو يبوشي تليفون وحده يا خو؟ استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي. هكذا ما يبوشيش يا، هكذا ما تبوشيش frère. هاي ريقل وراهي ما بينتليش على تاتو. احشم يا اخو، ندخل زعما نبدا نقول لها تاتو وكذا، ما بداش تبقى تنم ديك العباد يا اخو. يا اخو راك توريهم. استغفر الله يا رب. نحيت له anti-choc، ايوا كي نحيت له anti-choc ويزلق يا اخو، فاهم؟ زلاقتي زلاقتي يا اخو. توحش الاخرى انا يا اخو، عابر يا اخو، وراي عابر frère، وراي عابر خاوتي، وراي عابر يا اخو. فيروس حبيبي، امير، امير ماشي فيروس، فيروس امير صاحبي يا اخو، امير امير صاحبي frère، امير صاحبي. شو راي اسمها؟ قلت لكم خاوتي، قلت لكم زعما كي جات نسا مقودين يا اخو، على بالك زعما كي شافت الاخرى، كي شفت فوفو في ال live، فاهم؟ زعما قالت لي وين هكا شو عجبني، واش قالت لي عجبني، واش قلت لي في الخاص ولا ما حكيت معاها ما والو يا باينة بلي ما حكيتش معاها. تعرفوني يا تعرفوني بلي ما حكيتش معاها يا باينة بلي ما نديرش انا هاد صوالح يا ريق. وش هي ريحه نوط؟ ما بعث لي انا اخر باش فوفو فوفو دار فوفو يا تحيا، دار تحيا فوفو، على بالك وراي عابر عابر غلق راح روحي يا روحي يا روحي. شو نرمي صنارة يا اخو؟ اي ما يا اخو نخافوا مدومة تاع السعودية عندهم الدعم يا فاهم قودين يا اخو. تقول لي يلا حكم على 2000 ولا تخسر، راح تخسر طيزك، فاهم؟ ورينا طيزك في ال live يا اخو. يا اخو شوفوا فيهم ربعه ولا فاهم ربعه، بصح وشنو عندهم les points يا اخو، فاهم؟ شوف فيهم ربعه بصح عندهم les points يا يلا ورينا طيزك على ال live، حكم طيزك. صحيح. خاطرش اغنية Trap King نهار السبت وقيله يا فاهم. فوفريتين courage كاش يا اخو، ما كاش دقيقة انا نشوفو دوك تبان، دوك تبان يا اخو، دوك تبان، ما تقلقش يا اخو، راني نحوس اذا ما كاش. يا كل واحد يروح، يا كل واحد يروح ينعم، كل واحد يروح. وش غادي نولاو؟ وش غادي نوليو الحومه؟ زومي شوية كيك، واش نزومي كيك يا اخو؟ وجهي ولا تليفون؟ ما فهمتش. Fake يا اخو، fake frère، نعرف انا تمخرج يا اخو، fake. عم دوانا يا اخو. ها يا اخو، سبحان الله، لين فيزي عليها يا اخو، لين فيزي عليها تروح، على بالك. لا اله الا الله. وجهك، وجهي يا وجهك وجهك. يا صح، ريقلي يا اخو، ريق هكذا كيما مالف يا اخو، اعتاد. نافتيتي اصبر شوف. لا ما كاين والو frère على بالك. كاش يا اخو ما كاش، خصنا نديرو casting يا اخو، والله خصنا نديرو casting على بالي. وراي واسمع، وراي بوبو يا اخو، وراي بوبو. غرنية يا درسة. قلت لك راني برشو. غلقة الطاقة يا اخو، نبدا الاخر يا اخو. العبوا خفيف خاوتي باش نبوجي يا اخو، ما عنديش الوقت انا حبيبي يا العزيز يا جولومبر يا العزيز، ما عنديش الوقت يا اخو تعرف. حق هادو واش رايكم bronzage يا اخو؟ راني بان انسان bronzé، راني بان bronzé. السلام عليكم يا، السلام عليكم frère. هاي فتحات، هاي مغلوق، ايوا. ما فهمتش راهم نضحكوا حنا هنا ولا شنو نديروا في الضحك؟ مابقاش زعما دارت لي زعما مقلب. لاباس والله لاباس، وانتي لاباس؟ يعطيك دودة، وينك؟ يعطيك دودة عاوتاني. شنو حوالك؟ والله حوالي والله جوي باهي، وانتي جوك باهي؟ والله توحشتك. اما انا توحشتك بزاف. تلاقي ما يقولوا لك كل يوم شوف، كل يوم نقول وراي بوبو، كل يوم نقول وراي بوبو. سميني بوبو. عن جد؟ يعني بالرسمي نحكي يا بوبو. بوبو ولا دودو؟ لا دودو مش انتي، دودو لا دودو الاخرى، انتي بوبو، فهمتي؟ كل واحد مسميها حاجة. علاه؟ شو علي؟ وش راكي حابة؟ مسمي حتى وحدة ولا ما فهمت؟ لا. على ما عجبكش بوبو؟ عجبني بصح ما نحبش دودو وفوفو وسوسو ومومو. اوكي زعما شغل زعما ماشي غاشي. صح. دابا وحده بس. خلاص خلاص ما كيما يقول لك انتي بصح لازم la concurrence. لازم la concurrence يا. لا بصح اسمع معليش برك نسقسيك واحد السؤال برك، كنتي ديري في الضحك مقبله زعما كي زعما كنتي تبعتي في الورد وزعما غالقه زعما الضحك ولا شنو؟ لا هما جاو عندي قالوا لي راك غالقه الطاقة، وانا قلت لهم راني انا مانيش غالقه، قالوا لي روحي عنده بعثي الورد، انا رحت دخلت عندك نبعث لك في الورد. بصح كنتي غالقه كتخرج لي طافية. بصح انا كنت غالقه وما وافقتش. ني فاهم. صار لي يومين غالقه، وما فقتش. اوكي. واش درنا البي تاعي مازال ما شريتوش تاع واسمو تاع جنيف. انا هابطة لتونس. لا واش قلت انا؟ قلت لك تاع واسمو تاع سوسة. قلت لك تاع سوسة. تاع سوسة. انا باش نكمل الشهر هذا انا مشيت ايطاليا تا. قلت لكم billet تاع ميلانو يا اخو. non مش ميلانو، روما. لا انا واش قلت؟ روما ساعة باقي ما سمعش اللي طرشه يا اخو على بالك. تاع روما. شكون طرشه؟ انا طرشه؟ كيف قلت روما ما سمعتينيش. ايه. عيني في عينك. عيني في عينك. عينك في عيني. والله عينك. فورسور صامت يا اخي. من قلت لي انا وين في روما؟ في روما. وين في روما؟ واش حديري في روما؟ عندي عطلة. زعما حتجوزي vacances في روما. وعندي شوية يعني شوية قضيات نعملها. ما تكذبي، واحد ما عنده قضية يديرها في روما، ريحي ما زيدي عليها، واحد ما عندك ما دير في روما، à part تروح تحوس. والله عندي. بالرسمي تحكي. والله. اوكي. يعطيك دودة ان شاء الله، نعم بوزينك. ما غادي ديرها في العاني يا ف تما والله عليك. انتي تعرف اللي هي حاجة كلمة عادية. كلمة عادية خلاص. ماشي دوك واسمو تما شغل واسمو مشقوق ولا كيفاه؟ شو معناه مشقوق؟ مشقوق واش ما في يقولوا مشقوق. عادية عندهم. okay يا okay خلاص. وش معناها مشقوق؟ مشقوق كما يقولوا. يعني ليه. والله ليو. عزيك حرام. يا خلاص مالا bien. يا bien يا رؤوف بهنيات نسخ بعد. احشم يا اخي وجه، احشم يا الحمار، احشم يا اخو. فهمتش يا اخو زعما ما فهمتش يا اخو زعما يضحكهم في تيك توك هاد العفسة ولا ما فهمتش يا يقولوا هالو. معليش هاي هنا الضيفه يا مانيش قادر نطلق يا اخو، مانيش قادر نطلق فرا. anyway. مالك ريحي في زعفانة مالك؟ اني زعفان شوية. واش رايك حق راني bronzé؟ مانيش بان bronzé. شفتك مشيت لل piscine البارح. هي بالرسمي مشيت لل piscine. مشيت لل piscine. رحت لل piscine. مع شكون مشيت؟ رحت مع واسمو مع رحت مع جوج صحابي. ذكور او اناث؟ وش قودك؟ رحت مع جوج. وش قودك يعني؟ ايش مدخلك؟ لا ماشي شو مدخلك، وش مدخلك هي كلمة شغل انتيك، فهمتي؟ وش مدخلك زعما وش دخلك، بصح هذه شغل وش دخلك هي وش قودك. اش دخلني معناها. والله ما نسألكش. كيف تسأليني؟ ما فهمت شغل واحد شغلي زعما شغل تدخلي زعما في صوالح، زعما في صوالح في حاجة شخصية ولا كيف؟ عادي. رحت مع زوج صحابي. رحت مع زوج صحابي. تغششتني تو. شكون تغشش؟ اني. تقلقت يا اخو، تقلقت. هي تنا. لا ما عندك. طيب تقلقتي. كاين موراك؟ واش كاين موراك؟ حيط. ايوا دوري تشور الحيط، خبطي راسك تم. ما عندك. انا نقصر. انا نقصر عاد. خلاص رحت مع زوج صحابي العزاز. اليوم جاي متحزم. متحزم؟ كيف متحزم؟ تحسك يعني هيك متحزم. ما فهمتش واش معناتها متحزم؟ يعني جاي قلبك معبي. مقلق اليوم راني مقلق. منيش؟ راني منرفز. والله ما على بالي، على باليش مع la pression كدا منا. راني حاب نروح voyage على بالي. وين؟ ça dépend. وقتاش تروحي لتونس؟ الشهر الجاي. الشهر الجاي بزاف يا. انا شوفي pour l'instant نحب نروح. نحب نروح واسمو، نحب نروح لروما. تاع ايجا نعرضك في المطار. بالرسمي؟ والله. خلاص الله يربح. واش درنا؟ واش درنا l'équipe؟ فالي شوفي فاليزا كاين. قصبي ويجا. قصبي ويجا. فيزا ما عنديش فيزا يا اخي. ما عندكش فيزا؟ ما عنديش فيزا يا. عادي صانع محتوى تنجم تاخذها. خلاص شو نقول لهم؟ انا نضحك، نقول لهم انا نضحك في الانترنت. نقول لهم راني صانع محتوى. نحكي معاكم عادي streamer. نقول لهم انا streamer. وشنو هذا streamer؟ Streamer ندير لي وش ما عندها هديه؟ راك تحرش بينا. هيا روح لداركم. خلاص نقول لهم انا صانع محتوى. صح، وتوريهم يعني نسبة المشاهدات نتاعك. Okay. وتوريهم انت يعني النشاطات نتاعك. زعما نوريهم ال live هذا. نقول لهم هذه وريهم اللي تحب. خلاص نوريهم اللي نحب. طيب تما نوريك انتيا، فهمتي؟ وتروح تقدم يعني على الفيزا يجيوها لك. خلاص نقول لهم عندي هذه صديقتي راهي في روما، لازم نروح نشوفها، فاهم؟ كم عندك من صديقة؟ انا مهم. عندي وحده. شكون؟ انتيا. هذم الكل تحسب فيهم؟ لا وحده، ماشي باش ما يتلفليش حساب برك، فهمتي؟ باش ما يتلفليش الحساب، باش ما يعني باش نركز مليح. ولقيت غير انتيا، فهمتي؟ هي بالرسمي نحكي عبير، بالرسمي. وشنو؟ شنو؟ ها؟ يشطب. يشطب bon، علاه؟ كم عندك من صديقة؟ قول الحقيقة. لا غير صعيبة يا اخو، عباك سؤال صعب، سؤال صعب. عندي 8. 8. وهل أنت يعني من نوعية اللي تقبل مرتك أو خطيبتك يكون عندها أصدقاء رجال؟ لا أنا عندي 8 بصح دقيقة، 8 ماشي normal هكا، 8 هذيك مقلوبة تعرفيها؟ non خليني تو من 8. سألتك جاوب. هل أنت من نوعية تاع الرجال اللي تقبل مرتي تكون عندها أو خطيبتك يكون عندها أصدقاء؟ شوف إذا تجي شقشوق، إذا تشوفي إنسان شقشوق normal، كيف زعما مرتي عندها أصدقاء؟ زعما أصدقاء العمل وكذا. non أصدقاء مقربين. مقربين، زعما تحكي لهم اليوم بالرسمي، نحكي لك اليوم ولا اليوم رؤوف دخل على الدار، دخل كلا او ياكل دوكا، زعما تحكي لهم كاع واش ندير زعما انا في حياتي. مين هذا اللي يرسلك؟ يرسلك في البوس؟ هادي انجي، يا انجي هذه واحدة من 8. هذه ندخل نشوف. هذه واحدة من 8. اش كتبعتي بصح انجي؟ اش كتبعتي زعما البوس؟ احشمي احشمي انجي، احشمي احشمي، لا روح. اش تبعت لي في تحبك زعما؟ اكيد اكيد. ولي بعتوا الورد حبوك كيما انت زعما قبل بعتي لي ورده. بعثت لك الورد بالرسمي تحكي يا عبير. انا مجي قالوا لي انا في بالك قافله صار لي يومين قافله ومش فايقه. على كيف مش فايقه زعما؟ مش فايقه يعني نسيت اللي انا قفلت l'invitation. بعث لي دراجة نارية، بعث لي دراجة نارية، بعث لي دراجة نارية. انجي طلعت وحشتها يا اخو انجي. يعني نقص. المهم واش قلتي لي عندك يومين ما كاينش فاتحة؟ قافله l'invitation ناس. قافله l'invitation تاع الناس. علاه؟ parce que ما كاش انا. صح. parce que ما كنتش انا. صح. لا كاينه يا. لانك ما كنتش موجود. ها؟ لانك ما كنتش موجود. لا اني ما كنتش موجود على بالي، ما تكذبيش كي ما كنتش موجود كانت سماطه شوية. صح كانت سامطه بلا بيك. ماسطه، كانت ماسطه يا اخو. سامطه. ماسطه باش تقولوا انتوما؟ لا احنا نقولوا ماسطه لاسطه. ماسطه لاسطه، هاي والله نيه يا اخو. والله نيه. شنو تغدي؟ واش كليت؟ كليت plat وشمو دوباره. شو دوباره؟ دوباره تعرف دوباره؟ دوباره ياك شوف ما دوباره يا عندك كليت واسمو ماشي دوباره، عباك حمار انا يا اخو عبالك واسمها لبلابي، واسمها لبلابي ياك لبلابي. هي بالرسمية، هي بالرسمية عبير اكله تونسية. أكلة تونسية لبلابي تتاكل ما تتاكلش في السخانة، تتاكل في الشتاء. سبحان الله كليتها اليوم يا اخو. كيفاش شكون طيب لك اللبلابي؟ كان عندنا واحد ال resto يبيع كلش، يبيع كاع زعما اكلات تقليدية فهمتي؟ يعني وعملوا اللبلابي في السخانه؟ زعما شغل choix، زعما تحب تاكل تاكل. بالرسمي؟ انا بك تريكو هذه تلبسها في السخانه في الصيف، ماكله ياك ماكله تجوع تاكل، السلام عليكم. قلت لها فيستا يا خو اللي قالت تلبس في الصيف، تلبس في الشتاء. ها. لا، أكلة شتوية بامتياز. اكله شتوية بامتياز. معليش، انا اليوم كليتها. صح، عجبتك؟ هي بالرسمي عجبتني هي. أول مرة؟ اول مرة، اول مره، وسبحان الله كي كنت جيتي انتي، يا سبحان الله يا اخو. شكون إيلين؟ ها. شكون إيلين؟ ايلين. أها. هذه ما نعرفهاش هذه، شنو هذه؟ وشنو ايلين؟ اكتبولي إيلين. آه. ما تخوليش راي في بالي يا اخو. شكون إيلين؟ هذه ايلين وحده هي تروشرشي هي. non، ندخل عندك نشوف. ايلين هذه وحده بكري، كنت صغير رحت لدبي تلاقيت بها، ما شغل هذا ما كان. كنت صغيرة على أساس أنت تو كبير معناها. كبير دوكا، في عمري 25 سنه، في عمري 25 دوكا. أنت قلتي 23. 23، اسمع، كنت صغير اكثر، ها كان في عمري 18. رحت دبي. اه. تعرفت على إيلين. اي والله دقيقة، بصح علاش كتبوها لها دوكا؟ ما فهمتش يا اخو، عباكم اللي نسيتها يا اخو، حق ربي غير نسيتها يا اخو. كي قالت لي ما قلت لها شكون هذه يا اخو، فاهم؟ من بعد باش تفكرت يا اخو. لا اله الا الله. اه، قلت لك هذه صديقه تاعي. حلوة. اه، ماشي غير حلوه، إيه، حلوة و gâteau، pâtisserie، كيما تحبي. لا غير حلوة حلوه، شنو كبيرة شويه، كبيرة كبيرة قديش شوية. عمرها؟ شارفه قديش شويه، شارفه عمرها اقل 29 ولا عشرة هكذا، 29 ولا 30 30 30 30. يعني شايفة. 30، ماشي شارفه بزاف، زعما 30 بصح. بصح antique يا اخو، انتيك. دوكا تكون كبيره، اسمها بكري كانت عمرها 30، فهمتي؟ عندها 4 سنين، تسمى دوكا 34، 34 دوكا. Normal، بصح normal، ما عنديش مشكل يا ما وحده كبيره، وحده كيما جات يا اخو، كي سمعش كيما جات، كيما جات. والله antique وستيكو vrai vrai خلويه vrai costaud. كيفاه؟ ما هاي الطفلة انتيك. هايلة. انتيك، زعما bien. ها. زعما انسانه مليحة كيما نقولوا حنا. علي. كيف هذا؟ زعما انتيك، انسانه طيبه، voilà. هادي c'était هاد l'époque، c'était في هاد l'époque، c'était في هاد l'époque. هادي في دبي، فهمتي؟ Ah bon. اه، بصح تبان بلي في دبي بصح. كم عندها الأغنية هذه؟ شوفي، 4 سنين، 4 سنين، 4 سنين. لحظة. 2021 يا اخو يا. Non، مكتوب 3 سنين. 2022، 2022 مالا، بصح انا رحت قبل، رحت 2021، فهمتي؟ اه، علاش؟ كيش؟ 2022. اسمع، نهضر معاك دايرة، اسمع، نهضر معاك دايرة موسيقى. نحيها. يا احترام احترام، هذا يعيطوا. خلاص خلاص، ما تحبش تسمع صوتك؟ ايه، اسمعي صوتي، بصح راني نهضر معاك. Non، انت بتحط اغانيك تسمعها؟ لا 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 لا، mais des fois، فهمتي؟ Des fois برك، المهم. يعني ما تحبش تسمع صوتك؟ Si، نحب نسمع صوتي، بصح نسمع صوتي حاجة درتها انا دوكا ولا مفات. Imaginez دوك ندير réaction على روحي ونقعد نشوف في روحي. يعني proud؟ لا، proud proud خطره زوج، proud كل يوم، proud كل يوم. اه، مش كل يوم. ايه، خطره زعما des fois، فهمتي؟ صح. هيك واش قال لي يا اخو، والله غير دقيقة دقيقه، هيك واش قال لي يا اخو، زعما. والله العظيم غير قال لي العزيزة عابر يا شكون؟ الحراش، واحد في الشات. قال لك؟ قال لي توحشناها عابر. وانت توحشتني؟ هي بالرسمي يا عبير، بالرسمي بزاف. شو قلت؟ راني توحشتها. ايه قلت لك بصح من قبيلة. لا لا، قلت لها يا اخو ولا نسيت؟ قلت لها ولا نسيت؟ قلت لك ما نسيتش. قلت لي. ايه. وقتي؟ من قبيلة واقيلا قلت لها ولا ما قلت لها؟ ها، قلتها لك؟ Non. قولي والله. والله. يا عيب شوم، يا عيب شوم. ايه باش دوكا شغل قلتها لك تما هكذا. Non. بصح شغل قلتها لك بلا ما قلتها لك، بصح شغل قلتها لك، فهمتي؟ ما سمعتش. اوه تعشتي، سمعتيها دوكا؟ Non. تعشتي، ايوا توحش، سمعتيها؟ صح سمعت. اه والله هذه شغل تقول لها بصح بلا ما تنقص لك ال aura، فاهم؟ شغل تقولها بلا ما تنقص لك ال aura تاعك يا رجل يا. بصح نفدلك عليك، قلتها سمعتك. اوه تسمع كيتفدلكي عليا. Si. اوه عندك خانه هنا دوشتها، سبحان الله. ايه والله هي يا I mean it's alright. بس علاش قالوا لك على ايلان؟ ما فهمتش. واحدة من صديقتك ثمانية. لا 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 لا، هذيك بكري إيه بكري، فهمتي؟ من بعد خلاص. شو خلاص؟ خلاص زعما شغل temporairement، فهمتي؟ ايه حقا تسمى تهضري français bien؟ Bien sûr. آه. نهدر ادم، نهدر français، anglais، italien bien. آه. 你好، شنو 你好 يا خويا؟ شنو هي؟ Hola، لا لا ما يقولوش hola، ciao ciao. Ciao، come stai؟ Sto bene. Sto bene، tu؟ انا نسألك قلت ciao come stai، جاوبت تقول sto bene tu. يا انا واش قلت لك؟ شو عاود لي واش قلت يا خو؟ نفسر لك. بصح انا هذا واش قلت لك. بس انا قلت لك وانت عاودتها. لا، قلت لي sto bene tu. انا قلت لك، انا سالتك وجاوبت في نفس الوقت، قلت لك ciao come stai، sto bene. اه sto bene. Tutto a posto. تا بوسطا وين؟ واش قالت لي؟ دقيقة.